السلام عليكم. تحريف الكتاب المقدس مسألة تحدثنا فيها كثيرا، وعرضنا أدلة كثيرة ومتنوعة في هذا الموضوع، وعرضنا مشاكل كبيرة ومشاكل صغيرة، مشاكل من كل نوع في الكتاب المقدس، حتى إنني في أكثر من مرة قلت أنا موافق على مناظرة أي شخص له رتبة كنسية أو شخص مسيحي معروف في موضوع تحريف الكتاب المقدس، وحتى الآن لم يخرج أحدهم، ولعل المانع خير. على كل حال، فيديو اليوم هنطرح فيه دليل آخر على تحريف الكتاب المقدس، لنرى كيف يتلاعب النساخ في الكتاب، وكيف ينتشر هذا التحريف في المخطوطات بسهولة شديدة. خطأ ينتشر في غالبية المخطوطات ببساطة شديدة جدا. ده موضوعنا النهاردة، فتابعوا الفيديو للنهاية. ما تنسوش ان احنا في نهاية الفيديو هنطرح سؤال متعلق بموضوع الفيديو، سؤال بسيط جدا، واول 3 اشخاص يجاوبوا في التعليقات اجابة صحيحة هيفوزوا بمجموعة كتب هدية من مركز تبصير، كتب متخصصة في مقارنة الاديان والرد على الشبهات والرد على الالحاد والدعوة للاسلام. الكتب هتوصلهم لحد البيت ان شاء الله، فركزوا معايا لان السؤال هيكون من داخل الفيديو. ندخل في الموضوع. هنتكلم عن تحريف نص سفر القضاء 18:30، وهذا النص يؤمن به اليهود والمسيحيون. النص يقول: وأقام بنو دان لأنفسهم التمثال المنحوت، وكان يهوناثان ابن جرشوم ابن منسى هو وبنوه كهنة لسبط الدانيين إلى يوم سبي الأرض. دي الترجمة العربية المنتشرة بين المسيحيين خاصة في مصر، تقول إن يهوناثان ابن جرشوم ابن منسى. لكن لو رجعنا للترجمة اليسوعية اللي هي هذه الترجمة، هنلاقيها بتقول: وكان يهوناثان ابن جرشوم ابن موسى. ابن موسى مش منسى. وكذلك لو رجعنا لترجمة جود نيوز بايبل، هذه الترجمة الإنجليزية، لو رجعنا لها هنلاقيها بتقول: جوناثان the son of جرشوم and grandson of Moses، يعني يوناثان ابن جرشوم ابن موسى. وكذلك لو رجعنا للترجمة العربية المبسطة، هذه الترجمة العربية، هنلاقيها بتقول: وخدم يوناثان ابن جرشوم ابن موسى. ترجمات متاحة على النت تقدر ترجع لها بسهولة. وكذلك ترجمات كثيرة تقول موسى مش منسى، كل ترجمة بمزاجها. فايه الحكاية؟ يوناثان ابن جرشوم ابن موسى ولا ابن منسى؟ الكتاب المقدس المنتشر بين المسيحيين العرب يقول ابن منسى، هذا الكتاب يقول ابن منسى، لكن الحقيقة انه ابن موسى مش منسى، بدليل نص سفر الخروج 2:22. هتلاقي النص يقول ان جرشوم هو ابن موسى، وانه سمي جرشوم عشان اتولد في ارض غريبة، لان كلمة جرشوم بالعبري معناها غريب. وكذلك بدليل نص سفر اخبار الايام الاول 23:15 يقول ان ابن موسى جرشوم والعازر. هيجي واحد يقول دي حاجة بسيطة وعادية، اقول له بسيطة وعادية في كتاب عادي، لكن احنا بنتكلم عن كتاب مقدس، فما ينفعش يكون في خطأ حتى لو موضوع بسيط. وجود خطأ وتحريف بسيط في الكتاب معناه ان الكتاب محرف ولا يمكن الوثوق فيه. يعني اذا ثبت عندنا ان النساخ حرفوا بعض التحريفات، فما الذي يضمن لك انهم لم يحرفوا نصوصا اخرى؟ وعلى كل حال، كنت عرضت مشاكل كبيرة في فيديوهات سابقة، لكن الفكرة ان المسيحي بيقدم لنا الكتاب، هذا الكتاب، على انه مقدس ومعصوم من الاخطاء ويجب ان نثق فيه. ورغم ذلك نجد الكتاب مليئا بالتحريفات الكبيرة والصغيرة، سواء في التاريخ او اي شيء، حتى في اللاهوت. لو رجعت لتفسير القصة أنطونيوس فكري على نص سفر القضاء اللي بيقول إن جرشوم ابن منسى، هتلاقيه بيقول الآتي: غير أن بعض نسخ الكتاب المقدس أوردت النص هكذا: وكان يهوناثان ابن جرشوم ابن موسى. راجع الإنجيل بشواهد. وبهذا يكون المقصود أن يهوناثان اللاوي هذا هو من نسل جرشوم ابن موسى، وهذا هو التفسير الأوقع. فكلمة ابن جرشوم تشير إلى أنه من نسل جرشوم ابن موسى. لاحظوا هنا أن أنطونيوس فكري اعترف بالتحريف لكن بطريقة ملتوية، فهو بيقول لك وهذا هو التفسير الأوقع، مع أن احنا أصلا ما بنتكلمش عن تفسير هل جرشوم ابن موسى ولا ابن منسى، فبيقول لك ابن موسى وأن هذا هو التفسير الأوقع، ومش قادر يقول وهذا هو النص الصحيح أو الكلمة الصحيحة. هيجي واحد يقول لازم نرجع للنص العبري وان النص العبري هو الحجة. اقول له ماله، نرجع للنص العبري. المشكلة ان النص العبري كان غريبا جدا. نجد مخطوطات عبرية كثيرة تقول ان جرشوم ابن منسى. من اهم هذه المخطوطات مخطوطة حلب ومخطوطة لينينجراد، وهم اهم مخطوطتين عبريتين على الاطلاق.
لكن الغريب ان حرف النون في كلمة منسى في المخطوطتين حلب ولينينجراد زي ما انت شايف على الشاشة حرف مرتفع. كذلك نفس الكلام في بعض المخطوطات الأخرى نجد حرف النون مرتفع عن باقي حروف الكلمة بطريقة عجيبة ملهاش مثيل في اللغة العبرية. مفيش في اللغة العبرية حرف بيكتب بهذه الطريقة. وبنلاقي في مخطوطات عبرية كثيرة إن الكلمة مكتوبة بطريقة عادية بنون غير مرتفعة منسى. وفي عدد قليل من المخطوطات العبرية بدون نون يعني موسى. طبعا الفرق بين منسى وموسى وحرف النون فقط. لو حذفنا النون من كلمة منسى تصبح موسى. فالمخطوطات العبرية كالآتي: الغالبية الساحقة من المخطوطات تقول منسى، لكن بعضها بنون مرتفعة وبعضها بنون عادية. وعدد قليل جدا من المخطوطات يقول موسى مش منسى. ولو رجعنا للترجمات القديمة مثل السبعينية والفولجاتا اللاتينية هنلاقي النص يقول جرشوم ابن موسى. وزي ما قلنا جرشوم هو ابن موسى مش منسى فعلا. نسخة BHS وهي أهم نسخة عبرية للعهد القديم، نسخة نقدية علمية محترمة. هذه النسخة نسخة كويسة جدا ومفيدة وضرورية يعني. هنلاقيها بتقول الآتي: لينينجراد وكثير من المخطوطات بنون مرتفعة، وكثير من المخطوطات العبرية بنون غير مرتفعة، نون عادية يعني. عدة مخطوطات عبرية والترجمة السبعينية وترجمة الفولجاتا اللاتينية تقرأ موسى. انظر السيرو هيكسابلا، ترجمة سريانية للسبعينية. على سبيل المثال ترجمة NET بايبل، هذه الترجمة طبعا زي ما انتم شايفين كل كلمة بنقدم عليها دليل واثنين وأكثر من ذلك. الترجمة دي اسمها NET بايبل، ترجمة ممتازة جدا، اشتريتها من فترة مش بعيدة يعني. ترجمة NET بايبل حطت النص موسى، بدل ما كتبتش منسى كتبت موسى. وكتبت في التعليق عدة شواهد نصية قديمة، منها بعض مخطوطات الترجمة السبعينية وترجمة الفولجاتا تؤيد قراءة موشي. تحتوي عدة مخطوطات عبرية حرف النون مرتفعا عن الاسم بين الحرفين الأولين، معتبرة أن الاسم هو منسى. من المحتمل أن هذه محاولة من النساخ لصيانة سمعة موسى. صيانة سمعة موسى بيقصدوا عدم ربط اسم موسى عليه السلام بحفيد كان من كهنة الأصنام. وفي تفسير تقليدي شهير لنسخة الملك جيمس يقول: قراءة ابن منسى حدثت نتيجة لتصحيح نسخي في النص العبري. تصحيح نسخي في النص العبري. أجمع المفسرون على أن النص الأصلي كان موسى، ولاحظوا أن النساخ القدامى أزالوا اسمه لأنه موصول بالأصنام. لاحظوا هنا بيقولوا أجمع المفسرون على أن الصواب هو موسى مش منسى، أجمع. وأخيرا نرجع لنسخة الكتاب المقدس، هذه النسخة الضخمة المسماة باسم الكتاب المقدس قراءة رعائية. تقول: يوناثان ابن موسى، كذا في اليوناني، في العبري ابن منسى، فكيف يكون من نسل موسى من يعبد الأصنام؟ لهذا أضيف حرف نون على اسم موسى فصار منسى. فلاحظوا هنا أنهم بيقولوا أن الصحيح هو أن جرشوم ابن موسى مش منسى، ومع ذلك نجد الغالبية العظمى من المخطوطات العبرية تقول منسى مش موسى. يعني الاعتماد على المخطوطات لا يفيد الكتاب المقدس كثيرا، والافتخار بالمخطوطات لا يفيد الكتاب المقدس، لأن الخطأ زي ما شفنا بينتشر في المخطوطات بسهولة جدا. وزي ما شفنا المفسرين ذكروا أن سبب هذا الخطأ هو أن النساخ أرادوا قطع صلة موسى بالنص الذي يتحدث عن عبادة أحد أحفاده للأصنام. يعني واحد من أحفاد موسى عليه السلام كان بيعبد الأصنام، بل كان كاهن للأصنام. فالنساخ الأتقياء ما عجبهمش النص فحرفوه وخلوه ابن منسى مش موسى. ولولا ان احنا عندنا نصوص اخرى تذكر ان جرشوم كان ابن موسى مش منسى، لولا النص ده بتاع الخروج والاخبار ما كناش عرفنا ان في تحريف هنا. فيا ترى كم نص حرفه النساخ الاتقياء ولم نعرف عنه شيئا؟ وكم جملة اضافوها وعدلوها وغيروها وحذفوها بدون ان تتاح لنا الفرصة لاكتشاف التحريفات؟ كم عقيدة حرفها النساخ؟ كم اسم غيره النساخ؟ غيروا الكثير وأصبح الكتاب مليئا بالتحريفات. ده مثال واضح جدا على تحريف الكتاب المقدس، والأمثلة كثيرة جدا ذكرنا بعضها في فيديوهات سابقة، وسنذكر المزيد في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. والهدف الأساسي من الفيديو إن أنا أوضح لك إن الأخطاء بتنتشر في المخطوطات بسهولة شديدة. وصلنا لسؤال الفيديو، واستعدوا بقى للكتابة بسرعة. عرضت مخطوطتين عبريتين فيهم حرف النون المرتفع في كلمة منسى. اذكر اسم مخطوطة واحدة منهما
السؤال بسيط جدا، محتاج انك تكون ركزت في الفيديو مش اكتر. اكتبوا اسم مخطوطة واحدة بسرعة عشان تفوزوا بهدية مركز تبصير، واول 3 تعليقات يفوزوا هحط على تعليقاتهم قلب وهرد عليهم عشان يعرفوا انهم فازوا. جزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، ولو استفدتم من الفيديو انشروا بين المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال باترون والرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.